السلام عليكم ورحمة الله. واليوم غنقدم معكم واحد السيرو ديال الكحبة، فهو مزيان لديك الكحبة الحادة، السعال الحاد. ومع دابا حنا مقبلين على الشهر ديال الشتاء ان شاء الله، فصل الشتاء والبرد. وبغيت اليوم نشارك معكم هاد السيرو، وان شاء الله يعجبكم وتجربوه ويفيدكم. المكونات ديال هاد السيرو هي سكينجبير، ممكن ديري سكينجبير وكغبره، ممكن تشري سكينجبير تشريه طري وتحكيه حتى هو مزيان، ونص كاس ديال زيت العود، ونص كاس ديال الحامض، ونص كاس ديال البصله. وهنايا العسل الحر، ضروري العسل الحر. هاد المكونات كنخلطوهم، كنخلطوا البصله، ها هي بسم الله. نخلطوا البصله نخويوها، بسم الله على بركة الله. نزيدو على الحامض، بسم الله على بركة الله. نزيدو زيت العود، بسم الله على بركة الله. نزيدو العسل، معلقه ديال العسل، بسم الله على بركة الله. وكنزيدو سكينجبير. بسم الله على بركة الله. وكنخلطو المكونات، وغنديرهم في البوطه لمده 10 دقائق. ممكن حامد تشعلي البوطه ولا خليها؟ ايه مكاينش مشكل. وكنديرو هاد السيرو ديالنا في البوطه هكا، كنخليوه كيتبخ لمده 10 ديال الدقائق، ومن بعد غنصفيوه نوريكم كيفاش غيولي. وان شاء الله يعجبكم وتجربوه، وان شاء الله هذا راه مزيان بزاف، والله العظيم لا مزيان. الكحبه الحاده انك يخوي الصدر من كاع دوك الجراثيم اللي فيه، وكنتمنى من الله انكم تجربوه لان المكونات اللي فيه كلهم صحيه ومزيانه. وان شاء الله تجربوه وغادي يعجبكم، غتوليو ديروه بالخصوص الوليدات الصغار. وانتم غتشوفوا معايا كيفاش منين غادي نصفيوه كي غيولي، وغادي يعجبكم هذا السيرو، وغادي تجربوه ان شاء الله غادي تكون الفائده. ومن بعد منين خلينا 10 دقائق احنا غنصفيوه. الو. من بعد منين صفيناه، من بعد منين صفيناه كيجي بحال هكا. هانتوما بحال هكا. حنا غنعطيو راجلي هو الاول غادي يشربو. بسم الله. غيقول لينا على بركة الله. فهو مزيان وصحي للكحبه والحساسيه، وكنتمنى تجربوه وغادي ينفعكم، وان شاء الله تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وتعم الفائده. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله.